السلام عليكم، ازيكم يا احلى متابعين عاملين ايه؟ زي ما انتم شايفين هنعمل مع بعض النهارده الصابون القطع. وتعالوا كده اول حاجه اوريكم ان انا معايا ميه زي ما انتم شايفين، ومعايا الصابون بتاعي القطع اللي انا عاملاه زي ما انتم شايفين بطريقه جديده ان شاء الله غير المره الاولانيه. والميه زي ما انتم شايفين عايزه اقول لكم انها هي ميه، طبعا ميه من الحنفيه عادي جدا اهي، ما فيهاش اي حاجه ولا صابون ولا اي حاجه زي ما انتم شايفين. حتى السفنجة بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين جديدة وما فيهاش وما عملتش بيها ولا مرة يعني قبل كده. اهي شايفين هترغي معايا وهتبقى حلوة. وبصراحة تجربة الصابون ده حلوة جدا جدا، وما بقطعهوش بصراحة من البيت عندي لاني ما بستخدمش غيره، لانه بينعم وبيغسل يعني حلو قوي، وبينعم الايد وبيبيضها كمان، وبيغسل المواعين حلو قوي قوي، وممكن يغسل الغسيل بصراحة في الغسيل برضو اليدوي جامد جدا وحلو قوي قوي، بيشيل البقع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. معاه سفنجة، ولو عايزة تعملي هو السلك الألمونيا برضو بحب اعمل بيه بصراحة برضو الحلل بتاعتي والحاجات الألمونيا حلوة قوي زي ما انتوا شايفين. في اي سلك ولا في اي سفنجة بتاعت مواعين زي ما انتوا شايفين هيرغي معاكي وهيبقى جامد جدا، والتجربة ناجحة جدا جدا جدا. طبعا غير ان هو بينعم الايد يعني لاني في بوتاص، وهنقول لكم بقى في مكونات حلوه قوي بتخلي الريحه حلوه والايد ناعمه. بس لو اول مره تشاهديني ما تنسيش تعملي لي لايك واشتراك وفعلي زر الجرس عشان يصلك كل جديد. ولو متابعين متابعيني حبايب قلبي شرفتوني في فيديو النهارده، ما تنسوش تعملوا لي لايك يا حبايب قلبي. يلا بينا نشوف طريقة الصابون دي. لو عندك اقل مكونات وحاجات كده قديمة عندك في البيت هتعملي بيها الصابون الجامد ده. يلا بينا نشوف قطع الصابون الحلوة دي كلفتنا ايه وعملنا بايه. كده بصوا لقيت في التلاجة زي ما انتوا شايفين كده، لما غسلتها لقيت 3 ليمونات زي ما انتوا شايفين ناشفين. طبعا مش هرميهم لان الليمون حتى هو ناشف بيبقى فيه فوايد برضو حلوة. هحطهم كده في ميه بتغلي، وهحطهم على البوتاجاز يغلوا تمام. وعندي قشور برتقال برضو هرميها معاها مع الليمون كده يغلوا برضو في الميه، وهسيبها تبرد خالص. وبعدين هدفيهم يعني، وبعدين هحطهم اشيل بقى القشور من الميه، يعني هفصل الميه وقشور البرتقال وكمان الليمون عن الميه، لاني هستخدم دلوقتي الميه بتاعت القشور البرتقال دي والليمون. طبعا انتوا عارفين الليمون فوائده ايه، والبرتقال او السفندي اللي انا حطيته لاني عايزه الريحه بتاعته تبقى حلوه وقويه. لو نزلت حاجة عادي جدا هنشيلها بعد كده. هنعاير بقى المية على حسب الكمية اللي انت هتستخدميها. يعني لو هتستخدمي 3 ازايز من الزيت او 3 لتر هتحطي 5 من المية. انا دلوقتي هستخدم ازازة ونص بس، فهحط 3 من كوبايات المية زي ما انتوا شايفين كده. هما بالظبط طلعوا 3 كوبايات. لو عايزة تحطي اقل مية عادي جدا، لان المية هي كده كده ايه ما يعني احنا ايه المية بتقعد بس ايه بتاخد وقت اكتر في انها تنشف تمام. يعني لو حطيت اقل كان هينشف اسرع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا حطيته، وبعدين معايا بقى البطاطس دي الصودا الكاوية. يعني ممكن تقولي له اديني بطاطس او تقولي له اديني صودا كاوية، هيديكي البطاطس ده او الشكل ده زي ما انتوا شايفين كده شكل كده الجوز الهند المقشور بالشكل ده كده. جبت ب5 جنيه بس، وحطيتهم زي ما انتوا شايفين كده في المية بتاعتنا. هاخد بقى في الخلاط وهخلط بقى ايه القشور اللي انا ايه سلقت فيها المية، اللي استخدمت المية بتاعتهم. هقول لكم هنستخدمهم ليه دلوقتي. لو وصلتي لحد هنا ما تنسيش تحطي لنا لايك يعني عشان اللايك بيرفع الفيديو كده، فيا ريت ما تنسوش اللايك. طبعا هعمل الصابون بتاعي بالمصفى عشان لو في اي رواسب ولا اي حاجة ما تبوظليش الصابون بتاعي وما يبقاش شكله لطيف كده بالشكل ده. طبعا لان هو يعني بواقي زيت، وهو زيت مستخدم قبل كده، فلازم تصفيه عشان بيبقى فيه فرافيت بقى التحمير وكده اللي استخدمتيها. وطبعا عايزه اقول لكم اني
ممكن تستخدمي اي زيت بتاع اي تحمير، يعني ما تقوليش تحمير حاجة معينة، لا مش هضيفه بصراحة، ما فيش اي ريحة ولا اي حاجة. طبعا احنا بنضيف له الاضافات اللي انتوا شفتوها او اللي هتشوفوها معايا دلوقتي، مش هتعمل اي ريحة ولا اي حاجة. وطبعا انتوا عارفين الاستفندي او الاستفندي ريحته قوية جدا وجميلة جدا جدا، معطرة بطريقة فظيعة. كده بالشكل ده انا هقعد اقلب فيه زي ما انتوا شايفين. طبعا انا زي ما قلت لكم حطيت الميه وحطيت البطاطس، ودلوقتي نزلت ايه بالزيت. كميه الزيت اللي عندي كلها ازازه، وكانت ازازه ونص بالشكل ده. هسيبها تهدى شويه وترتاح. وطبعا عايزه اقول لكم لما تحطوا البطاطس على الميه ما تستخدميش وتحطي كل حاجه على بعض، لا سيبيه يبرد شويه وبعدين ضيفي المكون اللي بعده. قلبي شويه في الحاجه اللي هتحطيها وبعدين سيبيه يبرد شويه ويهدى وبعدين حطي الاضافه اللي بعدها. طبعا انا حطيت الملح معاكم، ودي القشور اللي انا خلطتها في الخلاط زي ما انتوا شايفين. هحط برضو منها كده معلقتين 3 عشان تضيف لي بقى ريحة حلوة كده ولون حلو قوي زي ما انتوا شايفين. طبعا السفندي او اليوستفندي ريحته قوية وجميلة جدا، فانا هستفاد بالقشور بتاعته برضو. هحط حبة زي ما انتوا شايفين كده 3 معالق بس، يضيفوا لي بقى ريحه حلوه كده انا وشغاله فيه. عندك برسيل جل زي ما انتوا شايفين، طبعا بيجي على طول هدايا في البرسيل العادي، فبتلاقيه كده حاطط لك فانا عندي كتير منهم، فقلت هحطهم. هحط واحد كده عشان يدي برضو رغوة. وانتوا عارفين طبعا برسيل جل بيبقى فيه ريحة جامدة جدا وريحته قوية برضو، عشان يدي ريحة حلوة برضو للصابون بتاعي. زي ما انتوا شايفين دي بقى اللي هي كربونات الصوديوم او الكربونات بتاع الاكل، تمام، اللي بنعمل بيه الملوخيه وكده. حطيت برضو معلقه كبيره زي ما انتوا شايفين كده، وطبعا زي ما انتوا شايفين واحده واحده كله معاك. وحطيت الملح معلقه برضو كبيره، وكمان حبه من الدقيق عشان يربط معايا القوام، لان القوام بتاعي كان خفيف شويه فهيطول معايا في النشفان، وانا كنت عايزاه بسرعه لان اللي كان عندي كنت عاملاه معاكم برضو كان خلص، فكنت عايزه استخدمه بقى بسرعه. لو وصلت لحد هنا يا ريت تحطي لنا لايك. بصوا بقى يا حلوين، شايفين قوامه؟ طبعا زي ما قلت لكم لما تيجي تضيفي حاجه مكون من الحاجات اللي انا حطاها، يا ريت تصبري شويه تقلبي فيه كتير وتسيبي شويه يهدى والمكون يتداخل في المكون اللي قبله، ويبقوا كده مع بعض مندمجين منزمجين وبعدين تحطي المكون التاني زي ما انتوا شايفين. اخر حاجه حطيتها هي رشه دقيق، لو عايزه تحطي اكتر حطيه، مش مفيش فرق. لو لقيت القوام خفيف يعني ضيفي دقيق عادي، دي بيربط وكمان بيشيل الزفارة وحلو قوي مش وحش يعني. كنت عايزة اعملهم طبقتين، او قصدي يعني ان انا كنت عايزة اعملهم صينيتين فما امكنش، فحطيت الكمية التانية زي ما انتوا شايفين كده. قلت خلاص هعملهم صينية واحدة، وهيبقى الواحدة بتاعتي هتبقى كبيرة كده وعريضة، تقعد معايا فترة، يعني ممكن تقعد معاكي الواحدة ممكن تقعد معاكي اسبوع، تمام، في الصبانة كده تقعد معاكي اسبوع تصبني بيها. وطبعا كمية كبيرة جدا زي ما انتوا شايفين، كان عملت 50 واحدة ولا اكتر مش عارفة، ما عدتهمش او عديتهم ونسيتهم لان انا عاملاه بصراحة من بدري. تمام كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. كده هضربه ضربتين عشان بس يتظبط ويدخل فين في الجناب، لان الجناب كانت مرفوعة، لان انا حاطة طبعا اللي هي بتاعت اللي بنعمل بيها عادي الصينية دي بتاعت الفرن بتاعت الخبز. وطبعا حط عليها ورقة ناشفة وجامدة، وبعدين حط عليها ضيفة كيسة. طبعا ما ينفعش تضيفي عليها على طول لان ده بوتاص، والبوتاص طبعا انتوا عارفين ان هو بياكل الايد ويعني صعب جدا وريحته كمان قوية. يا ريت لو عندك حساسية تلبسي كمامة، ولو عندك ايدك حساسة مش هتستحمله برضو يا ريت تلبسي جوانتي. طبعا انا برضو عندي حساسية فانا كنت لابسة الكمامة، فعادي جدا يعني، بس ايدي عادي مش مشكلة، تمام، عشان ما ينفعش تستنشقوا البخار اللي بيخرج منه لانه خطر. بالشكل ده بعد تاني يوم كده بعد ما نشف، فقلت هو وطاري كده لازم تقطعيه، هو وطاري تشكليه بالشكل اللي انت عايزاه، تقطعيه التقطيعات اللي انت عايزاها هو وطري، وتسيبيه طبعا في مكان يكون هوا وما يكونش شمس، يعني ما توصلوش شمس عشان ما يبص. يا ريت تحطيه في مكان يكون هوا وما يكونش يوصله الشمس بالشكل ده. طبعا انا اول فيديو صورته معاكم عملي،
وريتهولكوا ده كان يعني كان 10 ايام ولا اكتر، خلاص نشف خالص، كان ناشف. بس دلوقتي ده تاني يوم. تمام، فلازم نشكله كده هو طري قبل ما ينشف، عشان مش هنقدر نقطعه او نشكله لما ينشف خالص، لان بيبقى صلب جامد جدا، فمش هتقدري عليه. فانتي هو طري كده شكليه بالشكل ده مربعات كده، عايزة تعمليه الشكل اللي يريحك. هتلاقيه سلس معاكي وطري وماشي زي ما انتوا شايفين، انا مش مجرية وهو ماشي لوحده زي ما انتوا شايفين، السكينة ماشية لوحدها، لان كان القوام بتاعه خفيف وحلو قوي. وشايفين دلوقتي هيبقى قوامه، شايفين تاني يوم بيبقى شكله ايه. هوريكم دلوقتي، هطلعه معاكم وهوريكم. لو وصلتوا لحد هنا يا ريت تعملوا لي لايك يا حبايب قلبي، وشجعوني واكتبوا لي كومنت حلو زيكم كده. وبالشكل اللي انتوا شايفينه ده، شايفين كمية كبيرة قوي، وطبعا عريض، يعني ممكن الواحدة ب2، يعني كان ممكن اعملهم صينيتين هيديكي كمية اكبر، وبإزازة ونص زيت، يعني كان ممكن ترميهم. يعني حاجات بصراحة مش. والبطاطس او الصودا الكاوية اللي هي بتدينا الرغوة، واللي بتدينا النظافة، ب5 جنيه بس، يعني 5 جنيه ولا حاجة، ده الولاد بياخدوا اكتر من كده في اليوم. فياريت ان شاء الله تستفادوا وتعملوا ان شاء الله من قشور البرتقال، قشور الليمون. لو عندك ليمون، يعني انتي ليمون مثلا مش ناشف، مش لازم يبقى ناشف زي ما انا استخدمته، يبقى عندك ليمون عادي جدا تغليه برضو، او تاخدي المية بتاعته. بس فالليمون دلوقتي رخيص مش غالي، فياريت تجربوا ان شاء الله الوصفة دي والطريقة بتاعتي، ويا رب تعجبكم. وشايفين بقى بطلعهم اهو، بس طبعا لسه طري، عايزه اقولك ان هو لسه يعني ما نشفش. طبعا انا هطلعه كده يتهوى في البلكونه، بس مش هحطه في الشمس، يعني في هوا. شايفين قوام، والواحدة كبيرة زي ما انتوا شايفين، يعني انا ممكن كنت اعمل الكمية دي مرتين او ضعف الكمية، لو كنت لقيت صينية تاني. بصراحة كسلت ان انا لسه هغلفها تاني. انا عندي صواني شبه دي تانية، بس قلت لسه هغلفها وهدور بقى على تغليفة وكده. وكنت بصراحة مستعجلة، الولاد مستنييني عايزين حاجة، فقلت على طول بقى حطيتهم زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا زي ما قلت لكم الواحدة كبيرة وحلوة، تقعد معاكي يعني فترة، اسبوع كده 3 ايام على حسب شغلك او غسيلك يعني. حلو جدا زي ما قلت لكم. في غسيل مثلا الولاد، مثلا الياقة اللي هي فيها عرق، دي العرق بصراحة بيبقى صعب جدا في الغسالة، فانتي ممكن تمرشيه على ايدك وبعدين تضيفيه في الغسالة، بيبقى بصراحة حلو جدا وبينظف بطريقة حلوة. وطبعا زي ما قلت لكم ان هو بيبيض الايد انت بتغسلي المواعين، لان البطاطس اللي فيه بيشيل طبقة الجلد الميتة، وبصراحة بيخلي الايد ناعمة وحلوة قوي.